ضبطنا. ما يسوي الا الزين. اكيد. شوف الزين ما يسوي الا الزين. ايه واضح. يلا نشوف نجرب، نوافيكم بالاخبار، نوريكم الكبسه اذا صارت زينة ولا دمار. الله يستر. بيحط فيها بطاطس، البطاطس انا خبر ينشف الرز ما يندرى عنه. نشوف ان شاء الله. يا سلام يا سلام، سلم يا ولد، يا سلام. واستوت الكبسة، بس لذيذ الصراحة، شيء عدل. مدح وصدق صار قالها وش اسمه. يا لك الزين ما يسوي الا الزين. لا فعلا شيء عدل. شوف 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 شوف. اخي ايش رايك بالطبخة؟ اشوف. الله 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 الله، يا شو الحركات دي يا اخويا. الله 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 الله، صدق تسوي حركات. بالهنا والشفا.